اذا كنت شخصية مشهورة ليوم واحد، مثل منو تحب تصير؟ ابراهيم كوكال تركي. والله احب اصير مثل القارئ ماهر المعيقلي. شاب احمد. حلو، يعني تحب تكون هذا اليوم شهاب احمد. بالضبط. نعم. اللي على هو راسي أنا. والله، نعم. يسلمك. اقتدي بالشعراء القدامى، يعني بطبعي شاعر. فاقتدي بالشعراء القدامى. مثل يعني منو؟ مثلا نقول عمر قيس، عبد ربه، اكيد إيه، هواي بعد. السيد السيستاني. سيد السيستاني. القائد العربي ابو ليبيا عمر المختار. عمر المختار. ايه، كشخصية مدافع عن العرب. والله اختار نفسي. انا بالنسبة لي ضد حياة الشهره، لانك معرض تكون منفوس في كل شيء. وانتم اصدقائي، يا شخصية تحبون تعيشون دورهم؟